بسم الله ما شاء الله، ابراهيم مازا العزيز راه ترند في كل المواقع العربية والعالميه، بداها من RMC، ال Football Talent، البي او فوتبول، بلا ما نساو الصفحات والمواقع العربيه. تخيل برك هذا ال jeune قبل 3 اشهر كان حطوا بيتكوفيتش في المدرجات في الماتش تاع البارح contre غينيا الاستوائيه. واذا كانوا صح الكشافين تاع البارسا يتابعوا فيه، صدقني غير c'est bon، من الصيف الجاي باذن الله تلقى في اقليم كاتالونيا. déjà la passe اللي مدها الفارس الشيبي في الماتش تاع البارح تعطيك الجودة تاع هذا اللاعب. بداها بتسارع الله يبارك، scan واعطي له تمريره حريريه supprima بها الدفاع تاع غينيا الاستوائيه كامل، وزادت الجودة الفنية ديالو مع حماد عبد الليل اللي في ماتش واحد ختم مسيره زرقان وعور مع l'équipe nationale. كي نولوا لابراهيم مازا، الطفل هذا الله يبارك عنده واحد الميزة ما كاينه حتى عند joueur في l'équipe nationale، قوة التسارع والقدرة العجيبة على التمويه بالكور ديالو. قبل ما تبدا la Coupe d'Afrique قلت لكم بلي هذا ال joueur راح يكون حديث الدورة والصحافة العالميه. الله يبارك، ما جازوش عليه 3 جولات، العالم كامل راه يهضر عليه. وبعيدا على ال sérieux، ما كاش حاجة ضحكتني كيما ال memes تاع خاوتنا المصروه. قال له عجبني هذاك ال22 تاع الجزائر براهيم مازا، قلت بالك نجيبوه للاهلي. قال لهم دخلت نحوس عليه لقيته يلعب في ليفركوزن والبارسا حبت تديه. المهم ربي بقى عليه ستر، ونقولها ونزيد نعاودها، درنا سرقه القرن لالمانيا. ان شاء الله يكمل بهذه الجوده، وعلاش لا لما يكونش هو اللي يلحق l'Algérie لل finale كيما دار بن ناصر في 2019.